السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم ريتا جي اريج فاميلي. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم بغيت نشكر جميع المتابعين ديالي في القناه. شكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، واللي اول مره كيزور القناه تنقول لي ما تنساش ديرنا واحد لاجيم لا فيديو واشترك معنا في القناه. في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله درت دجاج معمر طيب في الكوكوت ومحمر في الفران، جا غزال وفتي. تنصحكم انكم تجربوه، ونخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير ان شاء الله. اول حاجه غنبداو بها هي غنصايبوا الشرموله للدجاج. الدجاج طبيعه الحال هنايا درت واحد شويه ديال البزار، شويه ديال سكينجبير، شويه ديال الملحه. ما نكثروش الملحه حيت الدجاج اصلا مغسول غسلناه بالملحه والحامض. صافي هنايا وكنوره ديال السمن. اللي عنده السمن يمكن ليه يبدل الكنوره بمعلقه ديال السمن. واحد الطامه ديال الزعفران، واحد 5 الفصوص ديال الثومه، شويه واحد نص تاع اللب ديال المصير حيدنا ليه القشره ديالو، حيدنا ليه داك العظم ديالو حيت هو كيطلق المروريه ما يطلق لنا مذاق خايب. واحد ربطه ديال القزبر ومعدنوس وشويه الخرقوم. ونبداو على بركه الله. انا خديت الهاشوا، اللي ما عندهاش الهاشوا يمكن ليها دير مولينيكس. درت فيه الربيع وجميع التوابل اللي عندي، الثومه كلشي درتو في الهاشوا. غنطحن كلشي وغادي ناخذ واحد نص ديال المصيه ديال نص الحامض. ضروري من هذا عصير الحامض هو اللي كيخلي الدجاج يجي نفتي. نص ديال عصير، نص ديال حامضه مع عصير ديالها، وواحد نص كاس ديال الماء صغير فقط باش نطحنوا هادشي. بعد ما طحنطو غادي ناخذ الدجاجه ديالي. الدجاجه راه سبق لي انا وغسلتها مزيان ونقطعها بشويه الحامض والملحه وحكيتها وحيدت لها كاع داك، نقيتها مزيان. ودابا غادي راني كنشرمل فيها، غادي ندخل فيها ديك الشرموله من الداخل ومن والصدر ديالها غادي ندكو بالموس. دكيتو بالموس ودخلت ليه الشرموله مزيان باش تجي مشربه. هادشي راه درتو انا بالليل، راه بيتها في الشرموله باش يجي الدجاج شارب والعطريه ديالو. هنا في الصباح راه صافي كنصاوب دابا الحشوه العماره اللي غنعمر بها الدجاج. الشعريه خديت الشعريه الصينيه، درتها في الماء طايب وقطعتها بالمقص واحد 5 دقائق في الماء طايب صافي، وصفيتها وقطعتها بالمقص. زدت عليها الزيتون، زدت عليها ديك الكبده والكانصه اللي كانوا عندي ديال هاد الدجاجانيت، سلقتهم وزدتهم قطعتهم طريفات وزدتهم في الحشوه. درت كذلك الزيتون مقطع وشويه جوج معلقات حتى 3 من ديك الشرموله اللي بقات عندي اللي شربت منها نيت الدجاجه هي نفسها. صافي غادي ناخذ الدجاج ديالي، غادي نبدا نعمر ديك الحشوه كلها غنديرها لداخل ونحاول غادي نسد الدجاجه مزيان. يا من الافضل باش تجمعوا لها رجليها ديروا لها بخيط، عقدوها بخيط باش ما تحلش وتخرج الحشوه باش تكون تطيب. يعني نسدوها مزيان، نحاولوا نعقدوها، نديروا الخيط لهنا في هاد البلاصه الرجيلات وكيغطو نشدو به باش الحشوه ما تخرجش ليناش، تبقى لنا الحشوه لداخل. صافي بهاد الطريقه وصافي ندوزو نديروها في الكوكوط باش ندوزوها طيب. هنا خديت الكوكوط ديالي ندير فيها الدجاجه، درتها انا على الصدر ديالها، نحطوها على الصدر حيت الصدر هو اللي كيشد وقت كتير في الطياب. صافي غنرجع نخوي عليها ديك الشرموله ديالها، ما نديرو لها لا ما لا والو، صافي فقط هذيك الشرموله اللي شاط لها فاش كنا داك الشرموله اللي صاوبنا شرمنا بها الدجاج. انا واحد جوج بصلات كبار درتهم في الهشوار مشلضين. صافي غنقفلوا الكوكوط ديالنا ونديروا الصفاره ونردوها طيب. تقريبا غدوز واحد على عافيه مهيله، دوز واحد 30 دقيقه حتى ل 40 دقيقه. غادي نحلو، من الافضل 30 دقيقه نحلو ونشوفوا الدجاج ديالنا واش طاب. الا كان خاصو يطيب نزيدو نكملوه. انا كنظن 30 دقيقه راه كافيه انه يطيب لينا الدجاج. صدقوني بهذه الطريقه راه كيجي احسن من انه يكون مفور، كيجي فتي وداخله الشرموله اللي بيتو في الشرموله ديالو كيجي بنين وفتي وطيب مزيان داخلو الطياب. هنايا خليت الكوكوط ديالي كتصفر وخديت الخضره اللي غادي ندير مرافقه لهاد الدجاج. خديت هنايا الدنجال والفلفله قطعتهم على شكل طولي حيت غنشويهم في الفران، غنديرهم مشويين في الفران. قطعتهم بهذا الشكل طولي وغادي ندير عليهم شويه الملحه شويه البزار والزيت
والزعتر صافي، وغندخلهم للفران. حكيت عليهم انا الزعتر صافي ودخلتهم للفران يطيبوا. صافي بعد ما طاب الدجاج شفتو شحال ديال الماء كيطلق، غادي نرجع ديك المريقه تتغمر شويه. وهنا غادي ندير الدجاج ديالي في الفران، درت ليه شويه ديال الزبده ومخلطه مع التحميره، وبدا ندهنو دهنتو مزيان، دهنتو كامل باش يعطيني داك اللون مذهب المحمر. صافي غادي ندخلو الفران حتى يتحمر مزيان، وهذيك المريقه راه خليتها كتغمر، ونتلاقاو في الطبق النهائي. رافقتو انا هنا بخضر بطاطا وخيزو مسلوقين، درت عليهم شويه ديال البزار والكمون والملحه والزيت البلديه. الخضره ديالي راه تشوات وحطيتها كذلك في الجنب، شويه الارز والرز وصافي. ما بقى ليا نقول لكم بالصحه والراحه. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.